بالنسبة لنا الفلسطينيين الظالمين قتلوا الابرياء، قتلوا الصبيان، قتلوا الناس اللي ما دايرين والو. نعرفكم بلا نتوما معكم هذيك حماس ولا طاطا. نحن كمغاربه نعلن عن تضامننا مع اخواننا الاسرائيليين. الهضرة انا عندو ولاد الحرام، ولا واحد كيهضر انت يهودي، انت ما عرفت شنو انت، وانت شتي اليهودي كيفاش كيدير مع اليهودي؟ اليهودي كيموت مع اليهودي، اليهودي مثقف، اليهودي قاري، اليهودي rich، شبعان فلوس، شبعان ثقافه، وكيصليو مليون مرة اكثر منا. دابا شنو زعما باش نكونوا مغاربة خصنا نكونوا فلسطينيين ولا؟ انا بغيت نفهم. يا القراصنة اعالي البحار، jet ski بان لكم مغربي ماشي بحر قط نقطة. هذاك بان، وحاملة الطائرات صغيرة على ال jet ski. حاملة الطائرات تعمل جوج من الجزائر، جوج الجزائر يتحطوا فيها. والله فين عمي شنقريحة كنت تقولي انا مع فلسطين كي ظالمة كي مظلومة، وهذه هي المناسبة فين تدخلوا الدولة الضاربة. ايوا هنا خاصكم تعاونوا فلسطين. فلسطين زبدات الصداع على راسها بن عمي. اخباركم اليوم في 6 ديال الصباح خربوا اسرائيل، اذا ضربوهم بالضرب ديال الغدر، ما جاهمش en face à face كما تيقولوا، جاهم هما ناعسين. ولكن المشكل بالنسبة لنا الفلسطينيين الظالمين قتلوا الابرياء، قتلوا الصبيان، قتلوا الناس اللي ما دايرين والو. نعرفكم بلا نتوما معكم هذيك حماس ولا طاطا، خاصكم تضربوا البلاصة اللي فيها النظام الاسرائيلي، ما تضربوش الابرياء وتضربوا الاطفال. بالنسبة لي هذا ال message اللي غنصيفط لكم انا، نتوما هما الظالمين. انا نعرف الواحد لا باغي يضرب يجي نيسان كما تيقولوا en face à face. ايوا هذه هي المناسبة فين خاص الجزائر الداخل. نحن كمغاربه نعلن عن تضامننا مع اخواننا الاسرائيليين. نحن معكم في السراء والضراء، تحياتي لكم كاملين، وعاش المغرب وعاشت اسرائيل. عندي شيء حبيبه، عندي شيء، عندي شيء كوينة، عندي شيء، شيء من بلاد بعيدة وشنو غبية، شيء من بلاد بعيدة. إيه الله علينا، عرصة عرصة ورمعي ورمعي. اعطينا العروسة حنايا، اعطينا العروسة حنايا، الله ما يدير، اعطينا العروسة. قوموا يا الناس جيبوا الزغراته، قوموا يا الناس جيبوا الزغراته، عروسه جات. يا القراصنة اعالي البحار، jet ski بان لكم مغربي ماشي بحر قط نقطة. هذاك بان، وحاملة الطائرات صغيرة على ال jet ski. حاملة الطائرات تعمل جوج من الجزائر، جوج الجزائر يتحطوا فيها. وهي علاش دازت؟ ما فكروا عيب يدوزوا من على تونس او لا ليبيا، راه دازوا من الجزائر حيت يدهم غليظة. الاسلحة الثقيلة هما اللي غيقدوا يوزوها. عمرتوها تبلانيتو 75 سنة ديال الشعارات الفارغة. كتفرشوا راسكم، ربي فضحكم. فلسطين ظالمه او مظلومة، وانتم عمرتوا حامله الطائرات بديك الكفين اللي قلت لكم، وعليها غنجيو باش تخدموا معنا في المركبات اللي غنعدلوا التجهيزات من كاس العالم. علاش دازت حامله الطائرات من عندكم؟ يدكم غلط بالطلبه، اسلحة ثقيلة كاملة حملتوها. اللي كانت تقول لكم حنايا مع فلسطين كي ظالمه كي مظلومة، راكم تتهضروا عفوانكم. اذا دابا في هذا الوقت هذا خاصكم تداخلوا. فين كا سنقريحه البوال، فين كا عمهم التابون. ايوا تخيل دابا. فلسطين غادي يردوها حموم. رد البال دابا، هما تسناو دابا القرار، هما جاهم اليوم، عطاهم بايدن، عطاهم l'autorisation، عطاتهم فرنسا، عطاتهم اسبانيا، عطاتهم اوكرانيا، عده دول، نيكلي بريطانيا، كاع عطاهم وليدي l'autorisation بالله راه هما اللي ضربوه، هما اللي حطموهم. وما يزيد اليوم على حسب الاخبار الاسرائيلية راه واصلين 600 قتيل، والله اعلم جريح بدون عدد. ولاني وجدوا راسكم الفلسطينيين، توجدوا، والله اسرائيل خيردكم حموم، حكا نتوما هما الظالمين. بالنسبة لي انا والله الا نتوما الظالمين. ايوا سنقريحه وجد دوك الصويرخات اللي عندك، هذوك جوج صويرخات وافين تاع روسيا، يلا دفعهم لفلسطين، راه محتاجه لك الدعم دابا. ما تبقاوش تعاونوا فلسطين بلا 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 بلا. اسرائيل ما غتحاميش على راسها، كيفاش غتحامي مع الدول اللي دايرة التطبيع؟ وبلاتي دابا تشوفوا الدول اللي دايرة التطبيع من هنا لغدا مع الفجر غادي تشوفوا فلسطين غتولي حموم. اليهودي rich، شبعان فلوس، شبعان ثقافه، وكيصليو مليون مرة اكثر منا، وكيعبدوا الله مليون مرة اكثر منا، وانا عارف، انا عارفهم واصدقاء ديالي كنعرفهم كي دايرين، وعايشين بخير بعضياتهم. حنا كنتقاتلوا بعضياتنا، حنا كنقتلوا بعضياتنا، حنا كنشفروا بعضياتنا، حنا دايرين الرشوة، ما كاين عندنا لا ثقافة لا قرايه لا research لا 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 لا، لا علم، لا ديمقراطية، الرشوة، الشفرة، كلشي. علاش؟ وكنعايرهم هما، نعايرهم امريكان. الا بغينا نفوتوهم خاصنا نفوتوهم بهذا الشيء. اولا الثقافة، ثانيا الديمقراطية، ثالثا نطوروا، نديروا business، نديروا فلوس، نديروا باش نقدروا نمولوا هذا الشيء كامل، المشاريع ديالنا. OK، حنا كيجينا فقيد يقول لك حرام حرام حرام، كلشي حبس، وشنو اللي حلال؟ ايه هاب، وشنو من بعد غيطحن باباك. OK، غنبقاو ديما اللور، شعارات شعارات، stop شعارات. القضية الفلسطينية عمرها ما غتربح الا كنا حنا دول متخلفة ودول فقيرة، دول ماشي متفقه بعضياتها، ما غاديش تربح. فلسطين بعضهم من بعض كيتضاربوا، هذاك القطاع غزة مضارب مع القطاع الاخر، مضاربين. كيفاش بغيتي تربح انت القضية الفلسطينية؟ كيفاش؟ وهما براسهم ضاربين، والعرب ما متفقينش حتى حاجة، جيراننا كيجبدوا لنا الصداع، ما حامليناش. كيفاش بغيتي تربح؟ اش تربح؟ اش؟ خاصنا اولا نكونوا بخير، حنا نكونوا بخير، نكونوا مثقفين، ونديروا الديمقراطية ونطلعوا بلادنا. داك الساعات غيوليو هما يعطيونا واحد الاعتبار اخر، ويهضروا معنا ويجلسوا معنا ويقدروا يتفقوا معنا في شي حاجة. OK، وعلى الاقل غنكونوا شي شوية الناس عاشوا بخير وكانوا شربوا وعاشوا بخير ودازت الحياة. ربما جيل اخر، ربما في عصر اخر غادي تكون القضية الفلسطينية تحلت. دابا لا، لانه اسرائيل ايران ما خلاتناش نحلوا القضية الفلسطينية. علاش؟ لان عاجبها هذيك البلاصة، عاجبها باش تبدا تبان مرة زعما راني واعرة. ترامب ما بغاش يدير الحق، بايدن ما بغاش غيدير الحق في هذه المدة ديالو، ولكن ملي يفوتوا عليه المرة الجاية غيمشي يطحن ايران هي الاولى. اول حاجة غيدير غيطحن ايران، وهما دابا جالسين وكيتفقوا كيفاش غيطحنوا لها، غيضربوا لها كاع هذاك الشيء ديال البترول وغيلحسوا لما كلشي ملي كتجيب الفلوس، وغترجع بابا العصر الحجري كيف داروا العراق، وغيسدوا فمهم، غيبقاو تفرعين تفرعين تفرعين، في الاخر غيسدوا فمهم ويحضروا راسهم هذوك الفقهاء ديال الشيعة كاملين، هذوك اللي ضد الاسلام اللي كيعايروا في الرسول والصحابة ديالو، شتي هادو كاملين غادي يطيروا، اما غيمشيو يعيشوا في فرنسا ولا سويسرا ولا شي لعيبة، وغادي يخليهم مساكن الشعب، ولا غادي يموتوا بحال الطوبات في القادوس بحال كيف مات القذافي وصافي، ويسكتوا وغادي يقلبوها. وهذيك ايران يحييك الله تغطلع وتولي بخير وتمشي دابا واحد 100 عام. OK، هادشي اللي غيطرا. OK، وهادشي اللي كنقول لك هو اللي كاين. OK، الا بغيتي الكذوب الشعارات، الا بغيتي الكذوب الشعارات ما عمرك غتلقاهم عندي. انا كنقول شي كلام اللي ما كتسمعوش في بلايص اخرين. خليني من داك الخوال الخاوي اللي كيقولوا اخوان المسلمين، ولا حتى الجزيرة، الجزيرة راه قلبها بحال بحال. شتي الجزيرة نهار يوليو عندها الاخوان المسلمين تما راه محيداهم، هي غير جيباهم وكتقلب عليهم، كدور معاهم، كتعطيهم فلوس باش يسكتوا عندها في البلاد. وكانوا عندها في البلاد اخوان المسلمين كنت طحناتهم، ولكن هي حيت عاجبينها، حيت هما كيلعبوش بحال هكا كدير السعودية شحال هادي، كيلعبوا الاخوان المسلمين تيديروا الارهاب خارج قطر. كان شحال هادي السعودية كتمولهم كتقول لهم ما ديروش ارهاب عندي، ديروه خارج، الدنيا هانيه، فلسطين ها هادي، ها ما عرفت شنو، الميريكان ها، بغيتي تفرقع فرقع، ولكن ما تفرقعنيش انايا، ما ديروش لي على داك الشيء ديال قطر وداك الشيء. donc الصالح ديال العرب هو تعرف اشنو كدير، ما عمرك غتربح بالارهاب. الارهاب مستحيل يربحك حتى شي قضية، لان غدا الارهاب غيلقاو لك السبه باش يطحنوك. انت كتعطيهم اصلا السبه باش يطحنوك، كتعطيهم وسيلة باش يحيدوك من الخريطة ويصفقوا عليه العالم كله. مزيان مزيان حيدتوهم، OK. ولكن الا كنتي قافز بحال غاندي ما قدر حتى واحد، peaceful، حتى الحوايج ما كانش كيلبسهم باش يكون متواضع. وقال لهم هو مسلم، ما بقاش كاع كيهضر لا على اسلام ولا دين، نكر الدين باش ما يتقولش على الناس كيف كيديروا الفقهاء ديالنا، كيجبد لك على القران والاسلام والقران باش يتقول عليك لا سي ما كاينش دين. قال لهم انا ما عنديش، انا ما والو. كيسولوه هو راه مسلم، تيقول لهم ما تيقولش الدين ديالو، كان عريان حتى الحوايج ما تيلبسوش، باش يكون humble، باش يكون متواضع. الاضراب وعلى الطعام ودار بزاف ديال الحوايج، الطريقة يا سلام باش يوصل لهذاك الشيء اللي وصل ليه. فرنسا ملي طحنات على الالمان بحال جات الالمان طحنات فرنسا، اشنو دارت؟ جات دخلت الالمان دخلت لفرنسا في ساعة واحدة استعمراتها. اش داروا الفرنساويين من بعد؟ خدوا الدرس ويقولوا بلاتي المرة الجاية ولات فرنسا هي القوة الثالثة في ال nucléaire. ال nucléaire دابا احسن من الالمان، الالمان ما تقدرش تمس فرنسا دابا، القوة ديال فرنسا ولات فايته العالم كامل. OK، وهذا الشيء اللي كيديروا الناس smart، ماشي بلاق القاقوله ديال عيشوره، ونخلي انا ونعلق نمشي سويسرا نعيش حياة سعيدة ونخلي وليداتي يموتوا. ماشي راجل هذا وماشي مسلم هذا، وهذا ماشي القيم ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم كيكون قدام الحرب ودار القوات ودار بزاف وكيمشي معاهم، ما كيمشيش يقول لهم انا خليني في سويسرا مدرك ويمشي يجبد الصداع ويعلق، لا سي. والرسول صلى الله عليه وسلم ملي كيدير شي حرب كيقد عليها، OK، كيدير شي حرب تيقد عليها تيطحن. دابا الحرب غير متكافئة، ما يمكنش تربح، ما يمكنش كاع option ديال الحرب ما كايناش نهائيا. كاين عاد اتفاقيات ونترايتو، والسياسي اللي كيكون smart خاصو يجيب بزاف ديال ال friends، يحاول يجمع، نحاولوا نخليو العالم كامل يحبنا ويبغينا ونكونوا friends معاهم ونتعاونوا معاهم، وباش يقدروا يدافعوا على القضية ديالنا، باش الا وصل ال dossier ديالنا العالمية انسان يقولوا non خاص، لا خصنا ولا بد ندافعوا على القضية الفلسطينية. ولكن لحد الان في هذه الايامات كيتم الارهاب، وحتى واحد ما كيدافع على الارهاب، وحتى واحد ما غيقول OK الارهاب. OK، سمي انت جهاد، سمي انت كما بغيتي، كيتم الارهاب. OK، hasta la vista bye bye، تبا للجهل. بالله بخصوص الناس اللي من صباح ربي شادين من قبل ما يقوموا من 6 متاع الصباح وهم يقولوا لنا حتى وتشوفوا الرد الاسرائيلي، استناو اسرائيل كيفاش باش ترد، حتى وتشوفوا اسرائيل كيفاش باش تقصف القطاع. يا اخي من وقتاش اسرائيل تستنى في حجه ولا سبب من اي حد باش تقصف قطاع غزة، ولا باش تقتل الفلسطينيين، ولا باش تفك لهم اراضيهم، ولا باش تعتقلهم، ولا باش تدنس اقصاهم واقصانا، ولا باش تعتدي على الديانات؟ هذا الشيء قاعدين نشوفه في كل يوم. فلذا بالله هاي ردت اسرائيل، ما خافوا الفلسطينيين، ندموا الفصائل المقاومة، ندمت حماس، ندمت حركة الجهاد انه عملوا اللي عملوه من صباح ربي، دخلوا للعمق الاسرائيلي، تسلوا فصائل مقاومة، عناصر مقاومة ومدنيين مواطنين، تسلوا للمستوطنات وللبلدات والمدن الاسرائيلية، فلسطين المحتلة. قتلوا العشرات، اصابوا المئات، العشرات ما زالوا في حالات حرجه، اسروا العشرات، دمروا المباني، حرقوا المركبات الإسرائيلية. خليهم مستمتعين وخلينا مستمتعين معاهم. لأول مرة يمكن من عقود، لأول مرة يصير اللي صار. نتنياهو يقول نحن في حالة حرب، إسرائيل في حالة حرب. يا أخي هذا ما يكفيناش نحن. خلي المقاومة وخلي الفلسطينيين يجيبوا ويدافعوا ويحاولوا يرجعوا أراضيهم. شفنا كيفاش الإسرائيليين هاربين يجريوا بالمجموعات، هروب جماعي المستوطنات. فخليونا يرحم والديكم، خليونا. هاي ردت إسرائيل، يعني اسرائيل هي تبدا، فعلى الاقل نحن الهدف الاول. لا هذا هو المخير فيهم. قال لك دابا انت كنتي كتبيني لينا التمغربي ديالك وكتحفري باش المغاربة يتعاطفوا مع اسرائيل. انا qu'est-ce que ça veut dire؟ دابا شنو زعما باش نكونوا مغاربة خصنا نكونوا فلسطينيين ولا؟ انا بغيت نفهم. حمقتوني يا المغاربة. دابا انا شنو زعما؟ دابا انا مغربية، اختكم مغربية، كنهضر على بلادنا، d'accord؟ donc واحد الوقت بغيتوني حيت كنهضر على الصحراء، ودابا كرهتوني حيت انا ماشي معاكم في الفيلم ديال فلسطين وارهاب والحماس. انا ماشي معاكم، انا vous avez compris، انا ماشي معاكم، انا مع الحق. Voilà. Donc دابا غتكرهوني، غتكرهوا اختكم مغربية على اساس فلسطين اللي ما كتعترفش حتى بالصحراء ديالنا، اللي واقفة مع البوليزاريو في جنيف في الامم المتحدة، كيوقفوا معاهم كيساندوهم، d'accord؟ وكتجيو وهادو كيجوكم احسن مني انا، اللي انا مغربية، اللي انا كندافع على بلادنا 25 عام. هادوك دابا احسن مني انا. Donc انا كندافع على بلادنا باش نتوما تتعاطفوا على اسرائيل. دابا هذه هي الفهمه ديالك انتينا كامبو، ياك؟ انا كندافع على بلادنا من طنجه لكويره، انا مغربية مسلمة خاي، كاع لا تتعاطف انا من عندي، انا ماشي شغلي فيك، t'as compris؟ انا بلادي كتعترف باسرائيل واسرائيل معايا في الصحراء، t'as compris؟ وعندي خواتي يهود مغاربة اكثر من مليون نسمه. انا ما عنديش انا فلسطين في الحالة مدنية، فهمتي؟ ما عنديش. donc الا تعاطفنا مع فلسطين كمسلمين، ولكن اذا تعدت على اسرائيل انا ماشي معاها، c'est tout. Alors كاع لا تعترف بيا، je m'en fous. انا كنعرف الواجب ديالي مع هاد المملكة، انا بعدا كنعرف الواجب ديالي، نتوما اللي ما كتعرفوش الواجبات ديالكم، اما انا عايشه برا وكنجي لعندكم وكنعمل الواجبات ديالكم باش نعاونكم، ودابا كدوروا فيا انا. ايوا ما دير الخير ما يترابس، هذه هي ديالنا. ايوا اللهم اليهود ولا معاك، فهمتي؟ اللهم مع اليهود ولا معاك، يا قلت الوطنية وقلت الخير. يلا اخواتي السلام عليكم والله ينصر سيدنا.